بسم الله الرحمن الرحيم. كيف حالكم يا شباب؟ اليوم رجعت لكم بمقطع جديد عن لعبة اسمها Garry's Mod، وراح نلعب حاليا mode الاختفاء، او ما ادري صراحة اسمه، مثل hide and seek على ما اعتقد، بس هون مسمينها prop hunts، ما ادري ايش يعني. المهم يا جماعة props and hunt على ما، ايوه hunters وعندنا props. المهم الفكرة من الموضوع جدا سهل، انه في مثلا في فريقين بيكونوا، الفريق الاول لازم يتنكر، يمديه مثلا يعمل حاله كرسي، يمديه يعمل حاله هذا الكرسي، يعمل حاله نبته، يعمل حاله اي شيء كان موجود بهذا ال map. طبعا في عده مابات، في يمديه يخرج برا يعمل حاله سيارة، يعمل حاله اللي بده اياه. طبعا حتى هدول كمان اي شيء صغير ممكن يتخبى فيه. ووظيفه الشرطة وهدول انه يفتشوا وينهم هن ويخمنوا مكانهم. طبعا ممكن تقولوا انه okay الشرطة رح تطلق على الكل، يمديها تطلق على الكل، ما يمديهم. طبعا كل ما يطلقوا طلقه بينقص من دمهم 5، هن عندهم 100 دم، فكل ما يطلقوا طلقه ناقص 5، بصير 95، بعدين 90، بعدين 85 الى اخره لحتى يموتوا. فكمان لازم ينتبهوا وين بيطلقوا، يعني لازم يجيبوها صح. طيب نحن حاليا جينا بفريق ال hunters، طبعا على ما اعتقد عشوائية بتصير، يعني نحن راح ننتظر وراح نشوف كيف هن راح يتخبوا، راح نحاول نخمن مكانهم ونضربهم. فراح ننتظر شوي لحتى بعد ثانيتين راح يخلونا نمشي. ايوه خلونا نمشي. طبعا زي ما شايفين حاليا يمدينا نحرك وندور عليهم وينهم. okay okay، هن كمشوا، كمشوا واحد، كمشوهم. لازم اخمن انه هذا ليش هيك؟ شوف يا جماعة ناقص من دمي ولا لا؟ ثواني. ايوه ناقص من دمي، شوفوا صار 95 دمي. اوه قتلت واحد يا جماعة، قتلت واحد، هذا كان واحد قتلته. هذا ايش؟ okay لا لا، دمي 90 صار، دمي 90، لازم انتبه. والله قتلت واحد ما كنت ادري انه هو اصلا. ايش هون؟ هذا طبعا هذول معنا عم يحاولوا يشيكوا وينن. صراحة انا شاكك بهي الجريدة. oh shit، لا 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 ما كانت الجريدة، يمكن يكون ورقة من الارض. okay عم ينقص من دمي، ما عم بيروح شيء من هون، ما ادري الصراحة. 85 صار دمي. طبعا راح العب لكم انا عده ايام، رح نلعب ايام نحن موجودين، ايش هاد؟ رح نلعب ايام نحن بطور عم ندور على المختبئين، وبعدين رح نلعب بطور نحن المختبئين. يعني خلينا نطلع لفوق نشوف ايش في فوق. okay هي مكنة عادية، هذول وراء. okay اصبر، في انيني هون. لا ما اعتقد يكون في احدا، ما اعتقد صراحة. بعد في 6 مختبئين، ما ادري كيف نحصل علينا المختبئين. ما يمدي نشيل هاي. اوه طشت. wow صار دمي 55. الله يستر، ما عم حاول احصل عليه ابدا. هذا خلاص انا حستسلم شكلي. اوه في مصعد هون. wow كيف هون هيك؟ ها؟ اوه والله حاطين انين هون، شكيت انه في واحد منهم. يمديني اطلع لفوق ولا لا؟ وح والله يمديني، اصبر اصبر. ايوه. ما يمديني، ما يمديني، خلاص خلاص طلعني من هون يا ابني، طلعني من هون. هي. اوه ما يمديني اطلع، علقت هون يا جماعة. هي ساعدوني. علقت هون، ايوه اطلع اطلع. مين بعد في؟ بعد في لسه 6، تخيلوا في 6 مختبئين. والله غريبة، وين هدول؟ سلات المهملات ما في شيء غريب صراحة، كله نفس الشيء. الوردة هاي ما اعتقد انه يكون فيها حدا. لا صار دمي 35، والله حموت انا يا شيخ. وينن؟ والله حموت. شوف الدم اللي هون، والله كامشين واحد هون، والله مسلخينه تسليخ. اها اح، والله دمي 25 صار، بعد لي 4 5 محاولات بعد لي. اصبر اصبر، والله انا شاكي يا جماعة يكون في شيء. اح والله ما طلع شيء، في واحد حاط هون الفلوس عشان يخربطنا. فازوا يا جماعة، فازوا علينا، ما قدرنا نعثر عليهم. كان في لسه 5. okay ايش دورنا حاليا؟ لازم نحن نتخبى. اصبر اصبر، خلينا نروح على مكان. ثواني ثواني، اوه هدول هني هون يا جماعة. معنا 19 ثانية لحتى نتخبى. 19. خليني انتحل شخصية هاي اللي هون. ابعد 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 يا اخي ابعد، الله ياخذ شكلك، ابعد. شيل هاي شيل هاي. لا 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 ابعد، بعد في 4 ثواني. ابعد يا شيخ ابعد، الله ياخذ شكلك. حنتخبى هون يا جماعة، خلينا نتخبى هون. الله ياخذ شكله، ما اوسخه يا جماعة. ان شاء الله ما حدا يحس فيني. طبعا هن يمديهم هلا صاروا يتحركوا. جا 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 واحد، جا واحد. شوف يا جماعة، شوف شوف شوف، قاعد عم يطلق على هذا اللي موجود فوق. يا رب ما يجيبني، يا رب ما يجيبني، انا متخبي هون، انا مسوي حالي هي. جا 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 يا جماعة، جا طلق على 2. لا ليه يشوفني، ليه يشوفني، يا رب ليه يشوفني. والله ما شافني، راح هرب هرب هرب. انا يمديني اشوف ورا الحيط من هون. والله حلو الحركة. بسم اصبر اصبر، خليني اجلس حالي بالله عليك. يعني مين الغبي اللي بيحط لمبة قدام هون؟ يعني قديش يكون اغبياء؟ بس اكيد انا حنكشف هون، لازم اهرب من المكان هذا، لازم اهرب لازم اهرب. اصبر اصبر يا رب، ليش ما يكون حد شافني يا رب. سلة زبالة، شيل شيل شيل. خليت حالي زبالة يا جماعة. ابعد، علقت والله، علقت والله، علقت. لا يا جماعة علقت، هي علقت والله، ظلم علق علي. شوف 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 على الغباء، شوف والله علق يا جماعة. اوه عم بيحطوا لي، عرفت انا مين اللي متخبيين. شوف يا جماعة هذا واحد منهم متخبي عامل حاله نبتة هون، مستحيل حدا يعرف انه هون، مستحيل والله، مكانه حلو. خلينا نشوف الثاني. اوه what، والله ما حدا حيكشف مكانه. شوف وينه، حاط حاله بالكوب ومتخبي هون. والله حناخذ افكار منهم. اصبر اصبر، في واحد هون. شوف النينة هي اللي شايفينها هون، هذا واحد يا جماعة متخبي. شوفوا وين متخبي بين العشب. وهذا كأنه شافه، شافه، قتله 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 يا جماعة. والله شافه قتله. اوه هذا متخبي هون بالكاسة هي يا جماعة اللي شايفينه، متخبي هون بالكاسة، مستحيل كمان حدا يعرف لانه اصلا في كاسة هون، فالكاسة الثاني هون ما حدا بيمديه يعرف اصلا وينه. هذا الزبالة هون، يلا اضرب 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 على الزبالة، اضرب. قتله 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 طبعا. لسه في الوردة اللي هون، جاء دور الوردة، جاء. شوفوا يا جماعة الوردة، شوفوا يا جماعة الوردة. غبي وراك، ايوه ايوه، اطلق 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 عليه. يا سلام قتله. اوه لسه في هي الكاسة اللي كانت هون، شوف شوف قاعد عملها. والله جاب قتلها كمان. مين بعد في؟ بعد في بس هي الكوباية اللي هون، ما عاد في غير هاي الكاسة اللي متخبية هون. لا تتحرك يا غبي، هي لا تتحرك، والله غبي صراحة. لا تتحرك لا تتحرك. خلينا نشوف انا وينهم. والله ما حدا جاي لهون صراحة. شيء، اوه واحد دخل، واحد دخل. wow والله واحد دخل، واحد دخل. حاول حاول على الكاسات. ايوه ايوه، هاي الكاسة اللي هون، اللي هون. تعال تعال من الجهة الثانية، من الجهة الثانية. يا رب يجيبه يا رب. okay okay، عم يفتش كل الكاسات. والله انه ذكي صراحة. فتش هاي البيضة اللي هون، حرام عليك والله حرام. اطلق على هاي البيضة اللي هون، كاس البيضة. ايوه طاحت طاحت، هرب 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 هرب. والله انه غبي ما شافه، هو علق اصلا. شوف شوف الكاس كيف هربان يا جماعة، شوف الكاس كيف هربت. شوف شوف اوه علقت الكاسة هون، الباب ما بيفتح. اوه هرب، وين راحت الكاسة؟ شوف شوف الكاسة. اوه كماشة يا جماعة، فزنا نحن، او مش نحن فزنا، الفريق الثاني اللي فاز اللي عم بيصطادوا. خلينا نشوف ال game اللي بعده، يا رب نحن نكون كمان المتخبيين. ايش انا؟ لا انا اللي بدي صيد. طيب okay ال game اللي بعده حاليا نحن replicate see taunt menu taunt rotation. okay بال F 3 rotation look. okay يمديني نلف هون. خليني اهرب بسرعة لفوق، بسرعة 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 بسرعة. لازم اتقمص شخصية شيء قبل ما افتح الباب هذا. افتح افتح، ما يفتح الباب. افتح ايوه، سكر سكر سكر. خليني اتقمص شخصية القنينة هي. اصبر ايوه، حاطين قنينة مي يا جماعة جنب الماوس. اصبر يا سلام، يا رب ما حدا يشوفني. انا طبعا مكاني هون جدا حلو، يمديني الف طبعا، لفينا بالشكل المناسب. انا موجود هون، انا بالقنينة اللي على الطاولة. الله يستر لا حدا يشوفني. 2000 years later. بعد في اثنين، بعد في اثنين. جا جا دخل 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 يا جماعة. شوفوا شوفوا شوفوا، هذا هو هذا هو. تخيل يعرفني من اول مرة. هذا هو هذا هو يا جماعة، شايفين جاي عم بيكسر. انا القنينة مش شايفني. والله عم بيكسر بكل مكان. الله يستر لا يشوفني لا يشوفني، والله حنحاش اذا شافني. لا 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 تقول شافني، والله ما شافني. والله انه غبي، راح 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 ما شافني والله. مل مستحيل يعرف يا حبيبي. مين حيعرف انه القنينة الموجودة هون هي انا؟ 12 10 ثواني، 9 8 7 5 4 3 2 1، فزت. لا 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 فزت، فزت. والله فزت يا جماعة، فزت. فريقنا فاز بفضلي طبعا. okay يا جماعة بدأ ال game كمان. حاليا نحن اخذنا طور اللي متخبيين. خلينا نروح بسرعة بسرعة نتخبى فوق. دائما بحب اتخبى فوق طبعا. بسرعة بسرعة بسرعة، روح روح روح. ما راح اروح لنفس المكان حبيبي مرتين.